السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر الإعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس المستوى الثالث ابتدائي نيفو سي 2 من كتاب كوكليكو. اذا هذا الدرس غادي يكون ديال ايكريغ اون كارت دانفيتاسيون. اذا كما غادي نشوفوا في هذا ايكريغ غادي نشوفوا كومون ايكريغ اون كارت دانفيتاسيون. اذا كومون سا فونكسيون غادي نشوفوا واحد لا كارت دانفيتاسيون اللي قدامنا، غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون، غادي نحاولوا نشوفوا شنو تيدار في اون كارت دانفيتاسيون. اذا Je t'invite à mon anniversaire mercredi 14 décembre à partir de 15 heures. Je t'attends à la salle couverte de notre club des sports 7 avenue Victor Hugo. J'aurai plaisir à te recevoir, ton ami Isa. إذا كيما شفتوا هذه كارت دانفيتاسيون. شكون اللي مصيفطاها إيزا لمن مصيفطاها للصديقة ديالها، قالت ليها جو تانفيت بور، علاش صيفطات ليها هاد لانفيتاسيون حيت عندها لانيفرسير ديالها، ودارت كتبات ليها وقتاش غادي يكون لو ميركودي 14 ديسمبر والساعه نيت ابارتيغ دو 15 وكتبات ليها لادريس فين غادي يكون. اذا لانفيتاسيون غادي نشوفوا شنو تيكون فيها. اذا نمشيو للسؤال الاول، قال كي ايكري سيت كارت دانفيتاسيون كومون لو سي تو. اذا سي إيزا. On le sait grâce à la signature en bas de l'invitation, ton ami Isa. إذا شتو هاديك لا سينياتور الأخرانية هي اللي تعني شكون اللي كتب هاد لا كارت دانفيتاسيون. السؤال الثاني قالك à qui cette personne écrit-elle à une ou plusieurs personnes. إذا ce n'est pas indiqué sur l'invitation، ما معروفش لمن صيفطاتها، ولكن هذه une seule personne حيت كتبات ليها je t'invite. Mais la même invitation peut être envoyée à toutes les personnes qu'Isa souhaite inviter. هذه راه تصيفط لبيرسون اون بيرسون، ولكن ممكن هي دير منها بزاف ديال لي كارت دانفيتاسيون وتصيفط لكل واحد تصيفط ليه كارت دانفيتاسيون. بالنسبه للسؤال الثالث قالك بوركوا ايكريتال، علاش كتبات هذا الشيء. اذا il écrit pour inviter ses amis à son anniversaire. اذا كتباش باش انفيتي لي زامي ديالها لانيفرسير ديالها. السؤال الرابعه قالك où et quand va se dérouler la fête، فين ووقتاش. اذا au 7 avenue Victor Hugo le mercredi 14 décembre à partir de 15 heures. السؤال 5 قال combien comptes-tu de phrases، شحال عندنا ديال لي phrases تما. إذا عندنا 3 phrases، il y a 3 phrases. السؤال 7 قال quel renseignement donne-t-on dans ce type d'écrit. إذا شنو هما les informations ولا لي رونسينيومون اللي عندنا هنايا. اون بريسيز لا ريزون دو لانفيتاسيون، شنو هي لا ريزون علاش نديرو هاد لانفيتاسيون، وتنكتبو لا دات و لو ليو دو ليفينمون و اون سيني. اذا هادشي اللي غادي نشوفو. قالك بوغ فهاد ميزوتي بوغ اكريغ، قالك بوغ ريديجي اون كارت دانفيتاسيون جيكري لي فراز كورت، يعني تيكونو كورت قصارين. جو بريسيز لا ريزون دو لانفيتاسيون، تندير لا ريزون علاش انا داير هاد لانفيتاسيون ديالي، بحال هنايا لوكاسيون ديال لانيفرسير ديالها. J'indique le lieu et la date de l'événement، تنقول المكان والزمان فين غادي تكون هاد ليفينمون. جو نوبلي با دو سينيي، وكندير لا سينياتور. شكون اللي كاتب هاد لانفيتاسيون تيدير لا سينياتور ديالو. لا سينياتور ماشي تيسني، اذا تيكتب لو نون ديالو لتحت، هاد لا سينياتور تتسمى. Je peux écrire ma carte d'invitation sur un papier en couleur ou la décorer avec un dessin. هادي تتبقى غير كل واحد وكيفاش ممكن يكتبها. ممكن يكتبها قالك في واحد البابي اون كولور ولا ممكن يلونها. إذا نمشيو لي زاكتيفيتي. اكتيفيتي 1 قالك لي سي deux invitations quelle information manque réécris-les en les complétant. إذا بالنسبة ل A je t'invite au mariage de ma sœur le samedi 15 avril. Toute ma famille sera heureuse de t'avoir parmi nous Zach. إذا شنو ناقصنا تما في هاد لانفيتاسيون. إذا ناقصنا l'heure الساعة و l'adresse. il manque l'heure et l'adresse. بالنسبة ل B je vous invite toi et ta sœur Cathy à la fête que maman organise en l'honneur de mon grand frère. Il vient de remporter la médaille d'or à la compétition de surf. Nous habitons au 7 rue des Camélias. إذا شنو ناقص في هاد لانفيتاسيون هادي؟ ناقص فيها لا دات l'heure et la signature. ما عرفناش شكون اللي كتبها وما كايناش لا دات و l'heure ديال في هاد لانفيتاسيون. نمشيو لاكتيفيتي 2 قالك les éléments de cette carte d'invitation sont donnés dans le désordre
ou mêlés en ordre. هادو en désordre غادي نحاولوا نديروهم en ordre. À partir de 15 heures, à l'occasion du retour de papa du grand pèlerinage à la Mecque, mon adresse 27 rue des Iris. Au plaisir de vous voir chez nous, vendredi soir pour dîner, je vous invite, Karim. إذا نحاولوا نرتبوهم. إذا غادي نكتبوا Je vous invite à l'occasion du retour de papa du grand pèlerinage à la Mecque pour dîner le vendredi soir à partir de 15 heures. Mon adresse 27 rue des Iris, Karim. إذا نمشيو l'activité 3 قالك choisis un événement dans la colonne A et écris une invitation à une personne de la colonne B. عندنا l'événement إما baptême ou la réussite à un examen ou une compétition sportive ou le retour d'un grand voyage ou la exposition ou la spectacle. بالنسبة les personnes عندنا un ou la une amie, un parent ou la des cousins ou la un professeur, des camarades de classe, des camarades d'une autre école ou des voisins. إذا أنا حاولت نختار ندير واحد لا réussite à un examen. درت بأن نجحت في البكالوريا وغادي نعرض على واحد الأستاذ ديالي اللي كنقراني و il mérite يعني يستحق باش نعرض عليه لهاد العراضة. إذا غادي نكتب Ça me ferait plaisir, mon professeur, de t'inviter pour participer avec nous à l'occasion de ma réussite à l'examen de baccalauréat ce dimanche à 18 heures. Mon adresse 45 rue Al-Quds, Safa. إذا صفاء هي اللي كتبات لو بروفيسور ديالها حيت نجحات في البكالوريا وصيفطات ليه انفيتاسيون باش يحضر معاها فدايرين واحد الزردة على المناسبة هي نجحات في البكالوريا. إذا شنو كتبنا Ça me fait plaisir, ça me ferait plaisir, mon professeur, de t'inviter pour participer avec nous à l'occasion de ma réussite à l'examen de baccalauréat ce dimanche à 18 heures. Mon adresse 45 rue Al-Quds, Safa. إذا كما شفتوا عندنا تما شنو عندنا لا ريزون اللي هي لا ريوسيت في ليكزامان بكالوريا. عندنا كذلك لو ليو ولا دات كيفاش شفتوا لو ليو اللي هو 45 رو القدس وعندنا لا دات اللي هو لو ديمونش ا 18 وعندنا كذلك لا سينياتور اللي هي صفاء. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان ديال كومون اكريغ اون كارت دانفيتاسيون. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بالبارطاج ديال الفيديو اكيد الى عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس تنقدموا في القناه ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديال هاد لابوات ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.